فجريدة أخبار الشعب فهي من الشعب وإلى الشعب وصوت الشعب. شكرا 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 شكرا، تبارك الله عليك سيدي يوسف. منكم بغيت دير معاهم سيلفي. آه ضروري، انا وياك وهما، يلا. يلا نديروا كلكم كلكم كلكم. شعلوني البيلات بحال قبيله. voilà voilà voilà. جات واعرة بحال قبيله، نديروها يلا باش ندير احسن فيديو مع جمهور سيدي مومن. واحد. انا مع الجمهور، واحسن جمهور في العالم، واحسن جمهور في العالم جمهور سيدي مومن. الله عليكم، ما شاء الله. شكرا لكم، تلاقاو ان شاء الله في ساعة اخرى. شكراً. شكرا، bye bye. شوف، اول شيء انا فاش كنطلع للخشبه راه كنتسوكن، كتقولوا انتم كتسوكن inspiré زعما عندكم. so فاش كنطلع للخشبه كتسوكن، زائد انه الجمهور ديال ديال سيدي مومن، جماعة سيدي مومن، تلاقينا مع الفنان ديالنا، الفنان الكبير اللي معروف عند الجماهير ديالنا، هو حسن اشيبال. اشنو بغيتي تقول للجماهير ديال سيدي مومن؟ اولا هذا شرف ليا انني نجي نشارك في هذه المهرجان ديال سيدي مومن اللي كتنظموا المقاطعة ديال سيدي مومن الاحتفالات ديال عيد العرش. الحمد لله لقينا واحد حفاوه الاستقبال، سواء من المنظمين سواء الناس المسؤولين، ولقينا واحد الصدى من الجمهور، وكنتمنوا اننا نكونوا يعني قدمنا واحد الطبق فني يرضي جميع الاذواق، سواء بالامازيغيه او بالعربية. شفنا تبارك الله الجمهور يعني تفاعل معاك، انسجم معاك، الجمهور كله فرحان ديال المقاطعة سيدي مومن، وكذلك ما نساوش الازهار واناسي، يعني كل شيء تبارك الله عجبهم الحال، كان واحد الانسجام. هذا من فضل الله، لان كما قلت لك كنحاولوا ما امكن اننا نرضيو جميع الاذواق الامازيغية والعربيه، لان كاين الناس اللي كيبغوا الامازيغيه، كاين الناس اللي كيبغوا الشعبي يعني العربيه. حاولت ما امكن انني نغني بالامازيغيه والعربيه، والحمد لله لقينا واحد التشجيعات، واحد التحفيز من هذا الجمهور اللي هو جمهور متعطش، جمهور يعني كيتذوق جميع الالوان ديال الموسيقى. جديد ديالك؟ جديد ان شاء الله، كما قلت نحاولوا ما امكن كاين جديد بالامازيغيه وبالعربيه، غير نساليو ان شاء الله هذه الاحتفالات غادي نسجلوا ان شاء الله. اذا شكرا. تفاعل كبير الحمد لله في هذا الحفل الناجح، حفل ناجح، الناس مختلفين. تحية أكيد لكل الفرقة الموسيقية اللي رشحت اليوم، تحية كبيرة للناس اللي تفاعلوا معايا واللي غناو معايا واللي فرحوني بالمجيء ديالهم، كنشكرهم بزاف. تحية كذلك كبيرة للإعلاميين والصحفيين وكل الناس اللي زار مولاي عبد الله دركشي، مولاي عبد الله. مالها؟ مولاي عبد الله. اها، مالها؟ شي كلمة في حق الفنانين اللي طلعوا اول مره، اللي طلعوا اول مرة في مولاي عبد الله. تنوجه لهم تحية كبيره، والله يكمل عليهم بالخير، كل التوفيق ان شاء الله. كاين جديد، كاين جديد. مرحبا بك في مقاطعه سيدي مومن. الله يحفظك. ثانيا الفن ديال الجميع، ولكن المشكل هو كنتكلم على مقاطعه سيدي مومن. لا ان شاء الله، شوف انا كنوعدكم بالجديد قريب ان شاء الله، الاسبوع المقبل غادي تكون واحد كشكول شعبي جديد من بعد نورت حياتي ومن بعد امل. هذا واحد من الاسبوع المقبل غادي تكون جديد. كنموت عليكم. بواحد البلاصة اللي قريبه بزاف لدارنا اللي هي سيدي مومن، عشت وكبرت في واحد البلاصة اللي قريبه ليا بزاف من قلبي وحدا المقاطعات سيدي مومن. بغيت نقول لكم انا كنت فرحانة بزاف بهذا الاحتفال اللي دام عليه اكثر من 20 سنة je pense. Oui، ونحييه ونغني لهم ويفرحوا بيا ويجيو ناس متخصصين ليا انا باش يتفرجوا فيا. كنبغيكم بزاف، وكان واحد التفاعل اللي زوين بزاف ما كنتش متخيلاه، و we love you، وان شاء الله تسناو الجديد ديالي قريب بزاف. غنقول الله يخلي لنا الملك ديالنا، الله الوطن الملك، الله يعزو لينا. وتحية للصحافة، تحية للصحافة كاملين اللي كانوا هنايا موجودين معنا، تبارك الله عليكم والله يخليكم ديما كتافنا. merci beaucoup. السلام ورحمة الله وبركاته. جمهور رائع، number 1، ما عندي ما نقول. تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة. وكنشكر الناس اللي نظموا هذا الحفل هذا الجميل، اللي حياوا هذه السهرة هنايا، الناس ديال اناسي والناس ديال سيدي مومن والناس ديال حي السلامة واحد وحي السلامة جوج. كنقول لكم تبارك الله عليكم، احسن جمهور في العالم. الجديد ان شاء الله قريب يخرج على الابواب. كاين واحد fusion مع قناوه وكاين واحد مع فايف ستارز. كنتمنى ليه ان شاء الله صحة جيدة، والله يخليه تاج فوق راسنا، والله يحفظ ملكنا، والله يحفظ مغربنا، والله يحفظ الشعب المغربي كامل، وكل عام وهو الف خير. رائع والله لا رائع بالله، ها تنظيم رائع في المستوى، تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة، لا من الامن لا من الوقاية لا من الرجال الحراسة الخاصة لا من كل شيء، زعما تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة. الله يعطيكم الصحة، تبارك الله عليكم. فجريدة أخبار الشعب فهي من الشعب وإلى الشعب وصوت الشعب. قبل ما تخرجوا ما تنساوش ديروا like و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مع اخبار الشعب.